النشاط هو اللي خصك تجي تشوف عندي انا. النشاط هو ملي كندير ديك الركزه علام، كنجمع صحاباتي وتنديروا الركيز وما كايناش طح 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 دردك دردك دردك، لدرجة ان الجار التحتاني مسكين كيعجبو داك الدرديك، تجي شي حاجة غريبه، تيجي درديك فني، درداك تيجي فني، كاين نغمه، كاينين هذوك شي les notes، النوتات تاع الموسيقى. تتقى فيا وجه الله ما تيتعيطش للبوليس، غير تيطلع عندي مسكين تيقول لي what's happen بابتسامة عريضه. Hello beautiful people، جيت لكم بموضوع تاني، بما انه احنا هنا عندنا في الامارات عيد الوطني، جيت نهضر لكم على الاعياد الوطنية والاغاني، حيت حنا سبحان الله فاش كيكون شي event وطني كتلقاهم كيتجاراو باش يصوبوا لك الاغنية في نهار واحد، بال tournage، بالمونتاج، بالتوزيع، بكل شيء. اش فيها هاد الاغنيه؟ الصحراء، المغرب من طنجه للقويره. واو، حنا ما عارفينش ان المغرب راه من طنجه للقويره. مساكن طامعين في الوسام الملكي، وسامات راهم تقاداو، كاين اللي خدا ثلاثة، جوج، ربعة الوسامات، ما خلاو حتى شي حاجة، وفي الأخير كتلقاهم مضاربين على ال tendance، منافسة شريفة، mais كتلقاهم نايض الصداع بيناتهم بحال الحمام. للأسف، وللاسف كتلقى الصحافة ديالنا هي اللي كتحمي الطرح ديال الموجه، وكتحط لك اغنيتين في نفس الموضوع وكتقول لك ال top ولا flop، مقارنة بيناتهم. باختصار، للاسف الاعياد الوطنية دايرة بحال شي سوبر ماركت غيتحل جديد فيه كل شي فابور، داخلين مخاطفين على اي حاجه. وهما اش كيديروا في الاخير؟ كيكونوا الصحاب مجموعين بيناتهم، معيطين على كل شيء مجموع، كيكونوا بيناتهم ناشطين قاعدين، هذا تيلوح كلمه، الاخر تيقول كلمه، هذا تيقول كلمه، تيجمعوا داكشي وتيديروا الصحراء والمغرب من طنجة للقويره، طق سالينا اغنية العيد الوطني. يا سلام، اخباركم راه ماشي هذا هي la créativité، ماشي هذا هو الابداع، ماشي هذا هو الخدمه، انك تخدم شي حاجه، شي فيديو في العيد الوطني. هذا راه غير مجرد نشاط. راه النشاط هو اللي خصك تجي تشوف عندي انا. النشاط هو ملي كندير ديك الركزه علام، كنجمع صحاباتي وتنديروا الركيز وما كايناش طح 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 دردك دردك دردك، لدرجة ان الجار التحتاني مسكين كيعجبو داك الدرديك، تجي شي حاجة غريبه، تيجي درديك فني، درداك تيجي فني، كاين نغمه، كاينين هذوك شي les notes، النوتات تاع الموسيقى. تتقى فيا وجه الله ما تيتعيطش للبوليس، غير تيطلع عندي مسكين تيقول لي what's happen بابتسامة عريضه. باختصار، جيت نوريكم واحد الفيديو ديال الدول المتقدمه، ها كيفاش كيعملوا الفيديوهات الوطنية. كيف ما كتشوفوا، لا شطح لا ردح لا هز لا حط، واخدين الناشد الوطني وتيعزفوه كل موهوب وكل فنان من مختلف القارات ومن مختلف البلدان، وفي الاخير حاطين لك كتاكيت اطفال صغيورين cute لابسين هذاك اللباس الوطني، عفوا هذاك اللباس التقليدي ديالهم، لانه بغينا نوصلوا لك واحد الرساله، عندهم رساله، عندهم هدف، عندهم derrière، عندهم واحد السيناريو اللي مدروس، vraiment مدروس. كيقول لك هاد الاطفال هما مستقبل الغد، هاد الاطفال هما اللي غيديروا شي حاجة احسن منا حنايا. متاملين، كانوا متاملين في الكتاكيت تبعهم. للاسف اجي تشوف الكتاكيت تاعنا حنا، الكتاكيت تاعنا حنا كيعرف كل شيء من الصغر، من الصغر، لدرجة انت ما عارفش حوايج، اولا انت شي حوايج عرفتيهم تدرتي 16 عام، تدرتي 20 عام وعارفه. oh my God. وتيبينوا لك ان الدولة هي دولة تسامح ودولة امن والسلم وسلام. الامن شي حاجة اللي مهمه، وفعلا هادشي اللي كاين. يعني هدفهم هما القيم والرفع من المستوى الوطنيه. وفعلا فاش كتسمع هاد المقطع لحمك كيبورش، يعني كيعطيوك دقيقة فنية ماشي عفنيه، فيها رساله، فيها محتوى، فيها ابداع، ماشي غير كور وعطي العور. ونفس الفكرة دارت العام اللي فات، غير هي معكوسة. هاد العام هما اللي مشاو عند الفنانين وعزفوا في كاع الدول، مشاو في كاع الدول، في اي دولة فيها شي فنان موهوب تيعزف مزيان على واحد الاله، عزف النشيد الوطني. par contre العام اللي فات جابوا 190 فنان من مختلف بقاع العالم وحطوهم في وسط الصحراء، في وسط واحد المكان اللي تيرمز على الدولة الخليجية. غتشوفوا هنايا دابا في الفيديو. يعني نفس ال principe، سواء الطريقة الاولى ولا الثانية كتخليك ملش الفيديو ودقائق قليله جدا، وبالعكس كيعجبك انك تتفرج فيه وتعاود تتفرج فيه. فلهذا كاين فرق ما بين عمل ايامه كثيرة وكيعطي جوده جيدة وما بين عمل fast food ي. للاسف ولينا كنشوفوا اعمال fast food يه بزاف، وهكا حنا للاسف حنا ماشي بحال هكا دايرين. normalement هكا خاصنا حنا نكونوا دايرين. خاص الوزارة ديال الثقافة هي اللي خاصها تعمل دير بحال هاد الاعمال. ماشي تعيط على الشيخه فلان فلانيه ولا المغنية ولا المغني وتجمعهم، وهذوك الشيخه وهذاك المغني فيما كان شي صاحبو عنده معاه شي صاحبتها عزيز عليها كتجيبها، كما كان ال domaine ديالها، كدير القفاطان، كدير الموديل، كدير التكاشط، كتجي كتغني. ملك التنمية في المغرب وافريقيا، أبهرت العالم بأعمالك الخيرية. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ صوت معزه. نتمنى يتغير المستوى ديال la créativité عندنا في البلاد ونبقاو نعملوا اعمال جيدة وفي المستوى ويكون لها تخطيط طويل، لانه التنفيذ هو شي حاجة بسيطة ما تاخذش الوقت. par contre الفكرة والسيناريو باش كتحط storyboard ديالك وكتحط يعني المسائل، شي حاجة اللي كيكون همك انها واش غتعجب المتلقي. فلهذا بقاو تفكروا في العمل اكثر من تفكروا في الانتاج العمل، انكم تنتجوا واحد المنتوج وتحطوه. نتمنى ان الاعياد الوطنية تبقاو تفكروا ليها من دابا، تحطوا ليها واحد السيناريو العام الجاي. شكرا لكم ونتمنى تعطيوني ارائكم في هادشي اللي قلت.